السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. جيناكم تحدي جديد، تحدي الاجنحه بالشطه التركيه الحاره. وخلينا نبلش التحدي. راح نبلش بالتحدي بالشطه التركيه الحاره. يلا. بلشنا. بسم الله. عشرين نص ساعة حمر. علمنا. عادي والله. عقد الدخان. معك من الدخان شلون؟ وتتنفس دخان. والله حياة والله العظيم. على عصاية ليمون زين. بالفيديو اللي قبل هذا صارت شغلة غلط، وهي ان انا اشتغل، فعلي من الشغل الساعة ب6:15 اطلع، وبعد الدنيا عصرية، فاجيت قبل اصور التحدي، فصديقي هو اللي صورني خلاني برا من على الشباك، فهي حوالي الساعة ب6:30 ب7 تبقى ضوية عندنا هنا بتركيا بلشة. فاجتي على المغربيه، هي عصريه على المغربيه، فالعالم عبالهم انا اذا اطول بالفيديو اروح اكل واروح افطر وارجع، اكل واروح افطر وارجع، هو ما في شيء. هي كانت عصريه على المغربيه، فهذا الخلاف الفيديو صار قبله. انا كلها سبحان الله، كان الصبح شلون صارت لي؟ قبل كانت عصريه والله العظيم عصريه، لا صبح ولا هي عصريه على الغربيه. يعني شو مو صوت كذا، صوت هذا يعني مصور. تعالي يلا ولا يهمكم في أكل.
اتعلم تحديات، اي شيء مو بس شغل، اي شيء اسويه على طول. واذا مثلا اقعدكم من التحديات مثل ما الاكل تجون كمية قوية، تجون وقت محدد، ما مشكلة، هلا ما نقدر. والله صراحة الحد الواحد أفكار قوي الجينات حتى بس ما نفس الحياة. طيب ما هي واحد سلبية واحد واحد ما نطيب ما نطيب حياة. ما عندك يقول ما عندك لسه ما نطيق ما نطيق ما نطيق ما نطيق. أبغى توسع شو رفض أنت مستحيل توسع توسع بي والله عظيم توسع بي بيعطيني ما نطيق. والله شطوط بالثاني حتى اخترقت كيف تبغى يبدو سلوس مخيف كيف اقتنع بيه. خلصها خفايا ليه هذا ما اقدر. الاختراع اقربهم دينهم هذا صوت ريوق يا ريوق زيتون خيار طماطم بقر زيت الزيتون ولا سميدة ولا جبن. إذا سويناه جبن عندك عبادة. بس حقهم مفيد من لحم البشر. واحد يكون يعير الخوف. أنا أطلع ما في عام راح أكلها. زرع خلاص. واقف اشياء مش حاجة
كيلو ونص، كيلو ونص بتشيل. مجموعة شباب بالسناب وياهم خليني جعت كبيرة. إذا كبرت خلاص جماعة يموتون، إذا عليك تموت الجنود يموتون. الله الله الله. مع الشباب وينها وينهم جعفر. جد مو صاحبي. على ما اقدر احس نفسي نعس. اروح اغسل وارجع. بين انا حبايبي انتهى الفيديو. لا تنسون تسوون لايك وسبسكرايب وتفعلون جرس الاشعارات. لا تنسون تعلقون اسفل الفيديو اي شيء تريدوه. اسوي لكم تحديات غير مو بس مال الاكل، غير الشيء اسوي لكم عادي ماكو مشكله. اخذونا وانا اسوي لكم اياه. في امان الله.